المسمن المقلي والمعسل بالعقده ديال اللوز كيجي هماوي في الطبيله ديال الفطور ديال نهار العيد. على داكشي جبت لك الوصفة المعتمدة عندي. كندير جوج زلايف ديال الطحين مع الملحة مع صفار بيضة، معلقه ديال سنيده، sachet ديال ال vanille، معلقه كبيرة ديال الخل، sachet ديال خميره الحلويات، وزوج معالق كبار ديال الزبدة مذوبه. كنبسس الخليط بيديا وكندلك العجينة بالماء وهي قاصحة، كنخليها ترتاح مزيان في شي بلاستيكه ونكورها كويرات صغارين ونرشها بالزيت ونرجع نغطيها بالبلاستيكه. من بعد كنطلق كل وحده هكا حتى كيبان لي سطح العمل. كنطوي الطويه الاولى وكندير العقدة ديال اللوز اللي غادي نخلي لكم المقادير لتحت، ومن بعد كنطوي فوقها على هذا الشكل هذا حتى ساليت المسمنات اللي عندي كاملين. سخنت الزيت مزيان ودرت المسمن كيتقلى هكا، وانا كنخوي الزيت سخونة من الفوق باش كيتنفخ، ومن بعد كنسقيه بالعسل اولا تغطسوه في العسل حسب الرغبة وترشوه باش ما بغيتو. انا درت شوية ديال ال pistache، وبالصحه والراحة.